بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أنا أؤيد من قال أن القضية ما هي قضية صوت، القضية قضية إرادة وكرامة. هم أرادوا كسر إرادتنا وأرادوا كسر كرامتنا بإعلامهم الفاسد، قواتهم الخاصة، بأموالهم الفاسدة، بحثالتهم اللي جعلوها الآن تجلس في قاعة عبد الله السالم. الشعب يعيش مرحلة تحدي. إن انكسر الشعب لا قدر الله الجاي أخطر مما مضى، والسوء والإهانات أخطر من كل ما مضى. وإن انتصر الشعب وانتصرت الكرامة، وسينتصر الشعب وتنتصر الكرامة، تنتصر بإذن الله. راح يعيشون عيالنا وأجيالنا، راح يعيشون بكرامتهم، يأخذون حقوقهم. ما في شيخ يطق واحد لين يموت يعذبه، ما في شيخ يبدد أموال الناس، ما في شيخ يبوق الكويت بالغزو. لما يكون للشعب قيمة وكرامة، والشعب الكويتي يبحث عن هذه القيمة والكرامة وسيحصل عليها. ليش يحصل عليها؟ ليش الشعب الكويتي راح يحصل عليها؟ أنا أقول لكم ليش. أنا ما راح أمدح فلاح الصوار قلب الأسد، لكن أنا راح أقول لكم قصة فلاح الصوار لما راح يبلغها بحكم السجن. أبو سعود فلاح الصوار راح لما يبلغها بحكم السجن 3 سنوات. قال يا يمه يبوني اعتذر عن كلمة حق قلتها للأمير. وجهت له الخطاب أمير البلاد وقلت له كلمة الحق قبل ما تغرق سفينة الكويت. قالت له يا فلاح إن كانت كلمة حق لا تعتذر. هذه الأمهات تنجب أولئك الأبطال. أنا أقول يا أبو سعود والله يا سجن تقعد فيه أنت بدر الداهوم وخالد الطاحوس إنه جنة، وأن الشعوب والشعب الحي لن يجعلك تنام ليلة في السجن بإذن الله. الإخوان اللي يطالبون بحكومة منتخبة وأنا معاهم، السؤال مو شنو الطالب فيه، السؤال مو شنو هي مطالبك، السؤال ماذا ستقدم من أجل هذه المطالب. هذا هو السؤال. هل أنت على استعداد لتقديم التضحية؟ هل أنت على استعداد للثبات والمواصلة؟ أنا واثق فيكم، لكن أنا أقول لكم شو اللي راهنون فيه، شو اللي راهنون عليه. ليش أمس ما ألقوا القبض على فلاح وعلى بدر وعلى خالد؟ خافوا من غضبة الشعب، وهم الآن يتعاملون معانا كامتصاص الصدمة. خلونا اليوم نتجمع عند أبو حمود، وأمس نتجمع عند الصواغ عند الطاحوس، وإذا هدينا قاموا فأكلونا واحد إثر الآخر. لذلك احنا آلينا على أنفسنا وأقسمنا ألا نتراجع ولا نهدأ، ونستمر بالحراك والمسيرات والتجمعات. أضيف لكم شيء بعد ثالث. ورقة اليوم اعفستهم، خلت الشيخ جابر المبارك يستدعي بعض النقابات ويصرح. هو معروف انه ما يصرح، الناس تتكلم عنه. الشيخ جابر المبارك هو ما يتكلم، يطلعون ناس يقولون رئيس الوزراء يقول ان الاخوان المسلمين في الكويت يدعمون خلية ارهابية، الناس تتكلم عنه. يا رجال انت تكلم، يا شيخ انت قوم تكلم. هو ما يتكلم.
يقول لنا بلقائنا معاه بالضبط الكلام اللي قاله الاخ مسلم البراك. انا اقول لكم يا اخوان، اليوم الوضع خروجنا من عنق الزجاجه لا يعتمد على خطابات، انتهى وقت الخطابات. خروجنا من عنق الزجاجه والانتصار لكرامتنا يعتمد على افعالنا. المعركه ليست معركه نواب، وليست معركه حركات شبابيه فقط، وليست معركه مغردين. المعركه معركه شعب وامه، ان خاضها الشعب والامه سينتصر. ان خاضها الشعب كله سينتصر. بكره في لقاء البراك، والبراك يستحق ان يكون هو محور اللقاءات. وانا والله اقسم بالله، يقولون الاخوان المسلمين يبون حكم، اقسم بالله يا تيار يقوده البراك ويقوده خالد السلطان واحمد السعدون، اتشرف اني اكون اخر جندي فيه. وملعون ملعون ثم ملعون اللي يبحث عن قياده ودور وسمعه، والكويت تذبح من الوريد للوريد. أسد الأمة حسن الله. والله ما نقاتل على منصب وتشوفونا بكره، بس وصلوا لنا هالاحرار عشان اقدر اروح انام بالبيت وانا مرتاح. خلوا ضمير الامه في المقدمه علشان احنا نرتاح وراه. لكن خلونا معاه من حوله وظهره. بكره بكل وضوح الخطه كالتالي، انا راح اقول لكم الخطه. بكره بيض الله وجه كل نقابه وكل اتحاد طلبه وكل جمعيه لبت النداء. بكره راح نعلن في ائتلاف المعارضه الجمعيات والنقابات والاتحادات والحركات الشبابيه، وسنعلن حراكنا القادم، وسينتهي حراكنا باسقاط القضايا كلها وايقاف كل الملاحقات. نجلس الدمى ونسقط المأسوم وتعود الأمة كرامتها، بشرط أن نخوضها كشعب بقلوب قوية متحدة لا تخاف في الله لومة لائم. كل الخيارات مفتوحة، كل الخيارات الدستورية مفتوحة، بدءا من التجمعات مرورا بالمسيرات وانتهاء بالإضرابات. ولن نتراجع حتى تعود الكويت كما يريدها أمثالكم، كي تقر بإذن الله عيوننا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.